والخيانه ويا ميو ورا المقدم والدم الكبير بيه كانت بلاو هنا وانا وانا هنا وانا وانا يا حبابي هنا وانا وانا هنا وانا وانا يا شريفي ورا ولاد حدوه لي كله وعوضوه في جنب المقهى حضرنا ليهم والمكتب لاقى بهم لحقت لي النوبات رجعت لعندهم واقول له قول له ويا ودي اسماعيل الشريف وفين وما الشرفة خياتك يا خو كليهم ونمضغهم ما نسردهم واقول له قول له وفين هو طيب والعربي جوجا بهم ويتهلاو لي في الكبيرة سيادي فيهم واقول له وسيد الطيب وانت والعربي الله يهديهم والكبيرة سيادي فيهم ويديروا في البلاصه ديال باهم وياكل خبزه اللي طايبه بين يديهم اشرب المحاين باش خمرها لهم واقول له وحسين ويلا جا وقلت لك ولاد الشريف الخو كليهم والله يحفظ لي ولاد عمران ونمضغهم ما نسرطهم والمكتب لاقى بهم واقول له واشيخ عليا وزغوانا وجيه هنا ويدي كان كتفاه ما بيناتهم ويتهلاو لي بسبعين وتا هو الدري وش اسيادي خوهم والوالد والوالده بالرضا يا خو ساقيهم واقول له واسمعين والهدية جات من عند الحبيبة سيادي خوهم والله يكثر الخير يخلف عليهم في نوال عربي خوهم والفراجات دابا غالى قبالهم ونمضغهم ونفرطهم وقول لي يا اسماعيل وتا ولاد داود ما نفرطش يا سيادي فيهم وزيدوا ولاد الحاج دريس عبودة كاملين معاهم ومن القلب كان بغيهم علم بطوالي غالى قبالهم وقول له قول له ومن جا الحبيب ديال العربية والفلوس خارجة بين يديهم والله يكثر الخير يخلف عليهم واقول له والحبيب وتا ولاد الحاج دريس نمضغهم ما نسرطهم وهادو هما ولاد عبودة وتا هما من القلب كان بغيهم وشركت الطعام معاهم ويسلموا لي على القضية وتا هو الحبيب باهم وما كلينا شكلي قليلة خوم يديهم وعرفنا الاصل مني جاي يا اماهم بالجهه الكرير شغا صحاب خوالهم
ومهما جاوني ولاد الحاجري جوجا بيهم والخيفة يضليهم. وأقول له أسمعين وهذا الجمهور ديال وولاد عمران الراجل والله لا قاضهم واخد كل سيمانة على قبالهم. وأتهلا لي في الحبيب دحمان وولد الحاج صداق ولد الحسين وحمان ولد الحاج صداق واش هو افطر في جنابهم وجيب لي معاهم وتكاريم ولد الحسين جوجا بيهم. وهذه الليلة فين غنحتاجهم وديروكي ولاد الحاج دريس ولاد الشريف وتاهما مزيرين جهتهم. وقول له الشيخ عليا ومن حد الحبيب ديال عز الدين الهوانة وهو اللي جامحهم والله يرحم في القبار باهم وهو وشريف على الأئمة والوالدين حتى كيغيب وجههم عدا كيبان فضلهم واللي كاين الخير كله منهم. وقول له اسمعين وفين هو الحاج حمان وبنايا ديال صدق حرم واش نفوتهم ونسقسي نجيب عليهم واو المكسب لاقى بيهم واو تهلاوني في مولاي السلطان والحبيب سيدي عبد القادر هو بالت عينيهم وهو وخيو الحبيب ديال عز الدين وفي الليله المبروكه غنحتاجهم واو يجيبو معاهم وتحاميد البطل الفنان السبع واخوهم وولاد الحداد وباش غتعرفهم والضحكه ديال القلب كلها منهم. ويا ودي يا العيال وما بغاوش زغرتو يحلو فيهم ونصاب الحبيب عز الدين وكعشاهم انا ياش نوضني نوقفها لهم. قلت لك ولاد الحداد العرس كيديروا خوهم واو عز الدين الهوى استقبلهم وتا مولاي السلطان من القلب كيبغيهم اختار النسوبيه وراي بابهم. وقول له قول له ويا ودي يا عز الدين تا وحميد جوجا بيهم. قلت لك العيال ما بغاوش يزغرتو يحلوا فيهم ولا كان المال هالليله نالخو خاطيهم ويشوفوا عبد القادر يعطيها لهم. Thank you.
Thank you.